كنت انت يهودي، سير الله يطلق بهم، خرج اخويا معاهم، سير بعد منا من بلادنا. دابا انت اللي ضاربك النفس على اليهود وكتقول انا يهودي، اي انا يهودي ومرحبا بهم في بلادنا. وهادي واش عمرك شفتي شي يهودي خدام بالسميك 2000 درهم ولا 2500 درهم وباقي تيقاسي مع 2500 درهم؟ واش عمرك شفتي شي مطلقه يهودية كتاخذ 400 درهم في الشهر، 500 درهم ديال الدعم؟ عمرك شفتي شي هجاله ارملة يهودية كتاخذ 400 درهم، كتمشي تزاحم عليها من 8 الصباح في الشموشه حتى 12 باش تاخذ 400 درهم ولا 500 درهم ديال الدعم؟ ها عمرك شفتيها؟ وانت ضربك النفس عليهم. تضامن مع راسك، انت تضامن غير مع راسك يا راسك وجاك، يا اللي كتقول انا رئيس منظمة حقوقيه ولا ما عرفتش هذاك الشيء. اش من رئيس؟ سير قاد غير سنانك انت بعدا، باينة فيك بعدا مزلوط. قاد غير هذوك السنان التحتاني عندك اللي كلهم معوجين. شوف، انا راه ما كنجمعش، انا ما كنعممش، انا كنهضر على هذا باش ما ينوضوش شي وحدين يقول لك لا وانت كتعيب على الناس. لا، انا ما كنقصد حتى شي واحد، انا كنهضر على هذا اللي هو كيدافع على اليهود، اللي ضاربه النفس على اليهود. انا ضرباني النفس على بلادي، لان بلادي مسلمه، بلادي ارض طاهرة وارض شريفه، ما باغيش انا فيها اليهود. نوض قاد سنانك بعدا وعاد شوف اليهود. اليهود، اليهود، اليهود ربي حكم عليهم، ربي سبحانه وتعالى حكم عليهم انهم يبقاو متشردين طول الحياه، متشردين الى يوم الدين، غيبقاو هكا مشتين. ربي بغاهم يتشتوا. كيفاش انت بغيتي تجي بين عشية وضحاها وباغي تجمعهم، كتقول مرحبا بهم؟ وهذا شنو؟ شنو بغيتي توصل مثلا؟ شنو باغي توصل لينا؟ واللي هضر كتنوض كتقول انا غندعيه، اللي هضر كتقول غادي يرفع به دعوه قضائيه. يلاه راسك وجاك يا اللي رئيس المنظمة ولا شنو هي. انا كنهضر عليك انت، هذاك اللي كيلبس costume كيقول لك انا مع اليهود. انا دابا كنتحداك انت، نوض دابا سير دعيني، سير رفع لي دعوه قضائيه. يلا سير يا عوج السنان، رفع لي دعوه قضائيه. يلا، انا ما باغيك لا انت لا اليهود. الا كنت انت يهودي، سير الله يطلق بهم، خرج اخويا معاهم، سير بعد منا من بلادنا. يلا، انا كنتحداك انت، يلا سير رفع لي دعوه قضائيه.